تزوجتيش؟ اشنو؟ قولي علاش ما تزوجتيش في المغرب؟ صديا بوحدي انا ما حكاش. شنو كنتي كديري فاش كنتي في المغرب؟ شنو؟ ديما صناعة التغذية. انا يعني في الكوزينة ما كتعرفش جامعة الطياب وما واحد كتعرفش الجمعية. مزيان وكل شي حاجة. إيه، هكا صوره. كاين حنا في المغرب المراة اللي بغات تتزوج مرا خصها تكون حادكه، خصها تكون تعرف دير كلشي. نمشيو marché مارج داكشي كنجيبو الصناعة ديالو باش مزيان، عجبك الحال في المغرب؟ زوين الحال. قناة الصغيرة ولا شنو؟ مزيان. دابا كاين بحالهم. حالتي بحالهم. يا. وانت سميتك؟ نورا. نونا. شنو كنتي كديري في المغرب؟ فين كنتي في المغرب؟ كنت براميدات شوية، واحد الدوار صغيرة براميدات براس زايدة، وكنت كنخدم مع واحد الجمعية ديال العيالات، أنا كنبركشي السكسو وكنبيعو السكسو وكونفيتير. هي هكا يا عارفة السكسو مزيان، دير السكسو. تعلمتي تصاوبي سكسو؟ شي نهار غتصاوب لنا شي قصعه ديال السكسو. شكرا. مزيان، يلا فوقاش نديرو سكسو؟ فوقاش طيبينا سكسو؟ ما بغيتو انتما تقولوا. واخا. ولا اسماعيل. اسماعيل، قول لي شنو درتي في المغرب فاش كنتي فين كنتي بعدا في المغرب؟ يا ما درت والو، كنت جالس وصافي. شنو فين بلاصة في المغرب كنت؟ كنت في واحد القرية في خنيفره سميتها مولاي بوعزه. مولاي بوعزه. وكنت خدام في واحد دار الشباب مع دار الشباب. مزيان، كنتي كتعاون الدراري، كتهضر معاهم، معاهم؟ كنقريهم شوية، كندير كنعاونهم باش يصوموا اندية، درت كلشي. حادك انت، حادك شوية، حادك. تعلمتي طيب؟ تعلمت نتعلم شوية، ولكن ماشي بالشكل المغربي. انا احسن من المغربية. دابا منين جيتي شنو توحشتي من المغرب؟ شنو؟ الماكلة. ماكله بزاف. حتى ال dessert اللي كاين تما زوين بزاف. حنا مزيان. في امريكا عندنا dessert عيان. عيان. و الى دابا هنا شنو كدير هنا؟ شنو خدمتك يعني؟ دابا كنخدم مع واحد الشركة كتدير تنمية دولية. تنمية دولية. مزيان. واستفدتي من داك التجربة ديال المغرب كي جا؟ من تبعت حتى انا كنت تعلمت كيفاش ندير كاع الثانية، كاع الطرق ديال الثانية تعلمت من داك المغرب وجيت هنا، ودابا انا قادر نخدم مزيان. مزيان مزيان. نسولو توريا. توريا، قول لي شنو نعم. شنو توحشتي في المغرب دابا؟ شنو توحشتي من المغرب؟ واش شنو؟ في المغرب كلشي. الحلوة ديال نورا. انا اللي سالتو. عيالاتي كانت خدامة معايا، كانت واش كنا بعضيا، كانت واش واو زمان نمشيو بشوية. قول لي شنو They were left over from a meeting. شنو دابا كديري هنايا؟ دابا خدامة مع واحد مشروع مع USAID. USAID. هي كندير داكشي مع كندير داكشي مع الناس كيديرو microfinance. microfinance، microfinance. و عيطي لها. هادي خدامة مع MCC. قول شنو توحشتي من المغرب؟ اش قلتي؟ شنو توحشتي في المغرب دابا؟ كلشي. العائلة، خليتها العائلة تما. العائلة، توحشتي العائلة اللي كنتي قاعدة معاهم؟ مزيان. وهاد كلب. الكلب، سميت الكلب، سميتو؟ سميتو بلاك. بلاك. خليتو تما. كتهضري معاهم؟ لا، ما كتكلمي معاهم في التليفون مرة مرة؟ هو مزيان معايا ولكن ما مزيانش مع الاخرين، وامريكا ما غادي هادشي واحد وانا نمشي للحبس. شنو كديروا هنا؟ شنو كديري؟ ها؟ هنايا دابا شنو؟ انا خدامه مع الحكومة، MCC. استفدتي من التجربة ديال المغرب؟ ديال هذا. مزيان. ثم دابا لبنى في أمك.